السلام عليكم. نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناة شيوات جمانة. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. وصفة اليوم هي مبسس طاجين بأسهل اقتصادي وبأسهل طريقة ومكونات مضبوطة. هنا معنا المقادير: السميد، عندنا 3 كؤوس سميد مغربلين، وعندنا كاس فرينة، وعندنا ملعقة ملح وملعقة سكر صغيرة. وتقدري ديري زيت زيتون، تخلطي ديري مزيج ما بين زيت زيتون وعندنا الزبده. عندنا الزبده ملعقه ونصف. هنا نخلط النواشف، نخلط الفرينه مع السميد جيدا جيدا جيدا. هنا زدت السكر، هذه ملعقه كبيره سكر، ملعقه صغيره ملح. تحياتي للمتابع الوفي عبد المالك. هذه جمانة راها تحيي في عبد المالك. هنا عندنا ملعقة كبيرة من المارغرين، ملعقة ونصف أو ملعقة مملوءة، ملعقة ونصف مارغرين. وهنا نديرو الزيت. هنا الزيت ما تحاولوا ما ديروش كاع، حنا خلينا أصبع قد أصبع. ما تعمروش كاع الكاس هذاك، ما تعمروش ممتلئ حتى انا درته ممتلئ، ولكن ما درتش كاع الكميه، نقصت قد اصبع كيما هكا. يعني ديريه ماشي ممتلئ حتى لتم. هكا نبسو مليح، نبسو العجينه، ندخلو هكا حكو مليح، بسوها مليح مليح. نزيدو الزيت، نديرو الزيت ونشوفو ونخلطو. نجهز المكونات هكا، نحكو بليدينا بناتي الصغيرات. هذه درناها للقهوه تاع الحشيه ولا الصباح، ولا بما انكم في عطله يعني تفرحوا مواتكم وتديروا وتتعلموا. هذه حاجه ثاني مليحه. بس هذا كان تاع بكري الامهات الحاجات اللي يعرفوا، كان يجي لذيذ. انا عزوجي الله يذكرها بالخير كانت تديره هنا وراه متماسك. عزوجي الله يذكرها بالخير هي اللي علمتني نديره بالفرينه. كنت نقول لها ما نبسس يجي بالفرينه، تقول لي واو هذا هنا درنا السميد متوسط. هنا نخلط مليح، هنا مع التحريك هكا باش كاع المكونات تدخل. هنا صاي، هنا العجينه راه هنايا رانا بسسناه مليح. بسسناه ما شاء الله. خلاص هذاك الزيت اللي بقى ما نديروش. هنا وريتكم باللي بقى شويه زيت، ما درتهش كاع، الكاس كان ممتلئ ما درتهش كاع، خليت قد اصبع. يعني نقول ونعاود. هنا نبلو بالماء. الماء على حسب السميد، كاين السميد اللي يشرب الدقيق اللي يشرب، وكاين اللي ما يشربش غير بالسياس. نديرو الماء ما نغرقوش، نديرو نكترو الماء. ما تنسوش الجيم، ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك هكا باش القناة تكبر، وباش نزيدو نعطوكم زردة وصفات بإذن الله، بإذن الرحمن الرحيم يا رب. هكا بسم الله يا ربي. هكا نخلطنا مليح حتى العجينة ما ندلكوهاش. هذه هنايا غير لمو، راني غير لم مانيش ندلك. راني غير لم في العجينة مانيش ندلك. على حساب كاين اللي العجينه اللي السميد اللي يديلك حتى الكاس تاع ما، وكاين اللي لا. انا هاد المقادير راني نمد فيهم مضبوطين للبنات الصغيرات، يعني عطيتكم كونتيتي صغيره باش كاع الناس دير ويجي ما شاء الله يجي روعه. بقالي شويه ما، يعني نقول بلي ما درتش الكاس كاع، وقادره ديري قل مني، وقادره ديري اكثر. هنايا غادي نبسوا العجينه، هنا غادي نحلو العجينه. هنا درنا سميد متوسط، هنا قلنا درنا بالسميد متوسط، ولكن في التقراص انا درت سميد رطب. انا هنايا قلت الزوج نتاعي يبغيه بالزيت زيتون، زوجي يبغي بزيت زيتون، يعني انه صحي وتاع بكري وكل شيء يبغوا زيت زيتون يجي لذيذ بزيت زيتون. انا ما درتش زيت زيتون خاطش عندي
الأولاد ما يبغوش الزيت زيتون. هنا نحلوها بالحلال، هاكا نسووها هاكا بليدينا، هاكا نحلوها مليح، نقرصوها مليح غاية الغاية، ما تكونش رقيقة وما تكونش غليظة، تكون متوسطة، يعني الحجم تاعها يكون متوسط. هاكا نسرحوها هاكا مليح، نقرصوها مليح على سطح العمل هاكا. بعد كينا نهبرولو بناتي الصغيرات، شيئا فشيئا غير تجيكم سهلة، غير تبدي المرة الأولى تبدي شوي شوي صاي تولي قادرة ديريه مشروع للعمل، قادر سيداتي ديريه مشروع للعمل مع صحاب في المقاهي وفي المطاعم. نديرو هنا بالسكين، تقطيع بالسكين، نقطعوها. احنا درنا حجم صغير، وانتو على حسب تبغي تقطعي حجم كبير. احنا درنا للبنات الصغيرات باش يقدروا يرفدوها ويحطوها في الطاجين، كيما انا طيبتها في المقله، يعني باش تساعد. انا بناتي من يطيبوا جمانه من طيب في المقله، يعني دير هنا نوضوها مليح بالدقيق هاكا. ما قطعنا حتى مرحله، ماشي غليظ رقيق، مويه، ماشي غليظه وماشي رقيقه. هاكا نسووها ويجي ما شاء الله يجي يذوب في الفم، يجي روعه. هنا رانا دايرين تقدي على الطاجين، ولا قلنا الطاجين اللي نطيبوا فيه، ولا المقله. كيما انا عندي المقله ثقيله، يعني نطيب فيها المضلوع، نطيب فيها الحرشه، نطيب فيها المبسس، زعما تخدم لي ما شاء الله. كما قلت لكم كل واحد والحاجه اللي تساعده يدير فيها. هنايا نقطعوا، ما قطعنا ولا لقطه. هنا مسحنا هي المقله عندي ثقيله ما شاء الله. هنا النار تكون مهيله، نقول ونعاود النار تكون مهيله باش هكا يطيب على غرده ويجي طايب ويطيب تاني من الداخل. هنا نديرو غير بسياس في اللوحه ونستفو على مهل ونخلوه يطيب في غرده. انا بغيت نوريكم بلي النار راها مهيله، النار ما نزيدوش نحرقوه، يعني يطيب على غرده. هنا النار راها مهيله، ها هي يتحمر يجي ما شاء الله، يطيب يجي ما شاء الله. هادي اللي خافت دير بالسكين ولا دير بالشوكه، ولا هنا نوقفوه كيما هكا باش يطيب في الجوانب، يعني حتى الجوانب نبغيهم محمرين. نتاع زمان يبغوا المحمر في الجوانب، وكاين اللي يخليه على هكا كيكون ابيض، يعني يطيب هو راه طايب ما شاء الله. قلبوه بالسياس، يعني الام توقف مع بنتها وتعلمها تغلط مره ما يعليش بنتي، خطره زوج خلاص. هنا يعني كاع وقفته كيما هكا في الكسمو باش يبان. وهنا صايره نقرب نكملو ان شاء الله. هاكا نقلبه غير بالسياس. شوفوا هنايا خص هاد الجوانب كاع يتحمر. ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك كما قلت لكم. وهنايا صايره نقرب، ها هو طاب هنايا صاين جا ما شاء الله. وهذا كاع ما شاء الله هنا كاع تاكل عائله في هذا الطبق، يعني جا يفتفت. ها هو وين كسبت لكم حبه، جا يتفتت، جا ما شاء الله مبسس. ها هو وين جا يذوب في الفم ما شاء الله. شهيتكم في الجنه، ويسمحوا لي الاخوات اللي راهم مرضى، وشهيه طيبه ان شاء الله للجميع، مع وصفه اخرى ان شاء الله. هيا جمانة بنتي معكم. ما تنسوش تديروا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامة في حفظ الله.